بالعافية حبيبي، بالعافية يا حبيبي، يا حبيبي. يلا قول لهم شكرا. شكرا. المنهج شكرا. ها. المنهج شكرا الليلة، المتابعين لك. والمتابعين، قول لهم شكرا. شكرا. حبيبي. مرحبا حبايبي، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله بخير. طبعا هسه ان شاء الله مسوي مفاجاة لحمودي مثل ما وعدتكم بالفيديو السابق. باكر. شو اجيب لك؟ يا لون؟ لا، أزرق. ها؟ لا، أزرق. ازرق، زين. تريده حلو؟ ها؟ إيه، حتى يستيرن. ايوه، بعد؟ وراك. و brake. قلت لكم انه انا راح ان شاء الله اجيب له بايسكل جديد، هو طلب لون ازرق. وطبعا مع العلم انه حاولنا انه نكسب اكثر عدد لايكات واعجابات، لكن اعتقد ان الفيديو الخوارزمية ما قبلته او ما نال اعجابكم. بس مع كل هذا انه اني ما اقصر بحق حمودي. ان شاء الله هسه متوجه، راح اخذ له بايسكل ان شاء الله. هو طبعا بالمناسبة حاليا هو ما يدري، لان هو حاليا بيت جده يم خواله، فانا راح اجيب البايسكل واضمه هنا لحين ما يجون. فان شاء الله تعالى بسلامه، من يجي راح اسوي له مفاجاة واسوي له surprise. فان شاء الله تعالى اريد تواجدكم بهذا الفيديو واريد تشاركونا الفرحة وفرحه حمود طبعا. وهذا شيء كلش قليل بحقه، لان هو طفل بريء وما يعرف تفاصيل الحياة ومعوقاتها. فلا تنسونا ان شاء الله like للفيديو والاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس. وهنا وين وصلنا؟ وصلنا المحل باسكلات حتى ناخذ بايسكل حمودي. حمودي، شو وقت اجيب لك بايسكل؟ عقب باكر. ها؟ عقب باكر. زين، وهذا البايسكل تعوفه؟ ها؟ ليش تعوفه؟ كذا. زين، تيا لون تريده؟ لا، أزرق. ها؟ لا، أزرق. واذا ما جبت ازرق؟ ما أقبل. يعني تريد شرط لون ازرق؟ إيه. زين، راح اروح هسه اجيب لك بايسكل واجي. ها؟ تشلدت بي brake؟ خوش، راح هسه اروح اجيب لك واجي. ظل العب هنا بين ما اروح هسه للسوق اجيب لك واجي، ماشي؟ يلا انتظرني هنا. طبعا حبايبي، هسه انا البايسكل ضامه، حمودي ما يدري، هذا يلعب البايسكل مالته ما يدري. راح اروح هسه اجيب البايسكل مالته واجي، هو ما يدري. قلت له راح اروح للسوق. طبعا هذا البايسكل مال حمودي طلعته من البيت، هسه راح اروح اطلع، بس اتمنى كل ما يشوفني، لان انا وصيت كرار انه يوديه بمكان بعيد بالشارع بحيث ما يشوفني. راح اطلع هسه اودي له اياه، بس اسوي له مفاجاة بيه. طبعا هنا كرار غمض عيون حمودي، راح نسوي له مفاجأة. هسه راح ادوس دقمة والطيارة راح تجيب البايسكل الحمودي. خلال نحسب 1، 2، 3 تنزل الطيارة تجيب لنا البايسكل. متفقين كرار؟ ايه. ايوه، متفقين. يلا خليكم بالانتظار. يلا حمودي، قول ابدا من 1 ل3. 1، 2، 3، 4. يلا كافي، يلا قول طق، اجى البايسكل. بالعافية حبيبي، بالعافية. حلو؟ ها؟ شلون يا لون هذا؟ لا، أزرق. صدق؟ تستاهل حبيبي، انا مو وعدتك؟ زين، حصلنا من المتابعين. like، اشتراك. شكرا باباتي. شلونه حلو؟ يلا سوق سوق، يلا انطلق بيه، يلا روح هيك هيك على الشارع، على الشارع، على الشارع، يلا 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 طير. حل، يلا بسرعة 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 بسرعة، يلا. ها، وخابصة ما تعرف السوق. ها، يلا ركض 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 ركض، سوق سوق سوق، يلا تعلم، بطل بطل انت. ذاك 3 تايرات، هذا بس 2. يلا انت صرت رجال، يلا بسرعة بسرعة حبيبي، اركض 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 اركض، سريع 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 سريع. زين، احنا شو وعدتني انت؟ خلنا. يا حبيبي، يا حبيبي، يلا قول لهم شكرا. شكرا. المنهج شكرا. ها. المنهج شكرا الليلة المتابعين. لك. والمتابعين قول لهم شكرا. شكرا. حبيبي.